Bonjour tout le monde. اليوم باش نعملوا un petit introduction على الانجولار. باش نعملوا انستالاسيون تاع الانجولار ونشوفوا الفولدر ستراكشر نتاعو ونشوفوا quelques notions telles que string interpolation ونشوفوا باش نشوفوا الايفنت بايندينج وباش نشوفوا البروبرتي بايندينج. اليوم تابعين الوان واي بايندينج في الانجولار. دونك باش نعملوا الانستالاسيون تاع الانجولار شنو لازم يكون عندنا؟ اول حاجه لازم يكون عندنا النود. نجمو نتشيكيو على النود عنا ولا جيست نكتبو نود موان في. شوفوا انا مثلا عندي الفيرسيون 10.16.3 باهي باش ولازم زادا يكون عندنا الانجولار سي ال اي. الانجولار سي ال اي هذه لانفيت دو كوموند نتاع الانجولار. نجمو نشوفوها، نجمو ننستاليوها بالكوموند هذه. نجمو ننستاليوها جلوبالي معناتها في السيستم نتاعنا. نجمو نستعملو هذه npm install -g يعني global at angular /cli. باش نشوف جيست نكتب ng. دونك يقول لي Node.js declared the angular require minimum. بون لهنا انا نستعمل عندي الNVM. عندي دو فيرسيون من نود. عندي الNVM نستالي النود عن طريق الNVM. نجم نشوف قداش من فيرسيون نود عندي عن طريق الNVM. NVM ls. دونك عندي الفيرسيون هي 10 اللي هو يستعمل فيها بار ديفو. عندي فيرسيون اخرى اللي هي 16 اللي هي اجدد. دونك نجم نقول له nvm use 16 nvm use 16. دونك ولا يستعمل لي توا في الفيرسيون 16. دونك نعاود نكتب ng نشوفها موجودة. دونك عندي ال ng نجم نقول له حتى ng يظهر لي موان في. يمكن موان فيرشن ng موان فيرشن. هذه هي يقول لي انجولار سي ال اي. عندي الفيرسيون 12. دونك كيما قلت لكم تنجموا تستعملوا تنستاليو النود ومن بعد تحطوا الكوموند هذه باش تنستاليو الانجولار سي ال اي جلوبالي. بعد ما تنستالي النود والانجولار سي ال اي لازمك يكون عندك ايديو اللي هو الفيجوال ستوديو هذا. دونك هذوما ثلاثة حوايج اللي لازمة. باهي كيفاش باش ننستالي ان نوفو بروجي؟ ننستالي ان نوفو بروجي بالانجولار سي ال اي. نجم ندخل مثلا تحت الهاشتي دوكس عندي لهنا. نجم نحل الترمينال هنا ونكتب الكوموند اللي باش نعمل انستالاسيون دان نوفو بروجي. نعمل ng new un nouveau projet angular installer لي un nouveau projet. نسميوه مثلا intro
انجولار اندرو انجولار. دونك نكليكي اونتري، نعاود نفس اللي بالان في ام نقولو يوز سيز باش ينجم يديتكتيلي. دونك نعاود انجي نيو انتو انجولار، يقولو would you like to add routing، نقولو yes. شنو البريبروسيسور متاعك متاع CSS؟ بون نجم تختار اللي يساعدك. انا قلتلو CSS اونتري، قاعد ينستالي لي في لي باكيج متاعي، ينستالي لي في البروجي متاعي. جيست نستناه شويه. هنا كمل الانستال متاع البروجي متاعنا. دونك جيست نمشيو ندخلو للدوسيي، نعملو cd into angular. دونك كيفاش نلانسيو البروجي نتاعنا بالانجولار CLI؟ جيست نعملو ng serve نستناو لين يبلدي كل شيء، ونمشيو ميمطون نحلو البروجي نتاعنا على الفيجوال ستوديو. دونك انتو انجولار انجولار. اوكي، نحلو البروجي نتاعنا. نشوفو لهنا نلقاوه الكومبايل سي يكمل الكومبايل البروجي. نمشيو نشوفو على البراوزر، نلقاو هذه ستارتينج بيج متاعنا. نمشيو نتفقدو نشوفو الفولدر ستراكتور متاعنا. اش نلقاو لهنا؟ عندنا لهنا لي فيشي متاعنا، عندنا الباكيج بوان جيسون. لهنا نلقاو لي باكيج متاعنا الكل. نلقاو لي موديول متاعنا، ولهنا نمشيو ندخلو للCRC app. لهنا وين نلقاو لي فيشي متاع لي فيشي تايب سكريبت متاعنا، لي موديول متاعنا. لهنا نعملو لهم الكرياسيون متاعهم في وسط الفيشي app. باهي، اللي تشوفوا فيه الكل في الباج هذه، نمشيو نعملو طلع على الكود سورس متاعنا، نعملو كنترول U. اش نلقى؟ اللي نراو فيه هذا الكل وين محطوط في وسط الكومبوننت هذا app root. باهي، الانجولار كيفاش يقولوها هما؟ انجولار ثينك ان كومبوننت. كل شيء في الانجولار سو فورم دي كومبوزون. دونك نلقاو ديما عنا الكومبوزون روت متاعنا اللي هو يبدا به البروجي متاعنا. دونك الاب بي روت هذايا اكطوالمون وين موجود؟ نثبتو لهنا في لي فيشي متاعنا، نلقاو الاب بي كومبوننت هذا. نمشيو الاب بي كومبوننت، راو ال HTML متاعنا الكل معناتها اللي موجود في الباج هذه كامله موجود لهنا، حاطينه HTML و CSS مع بعض. باهي، نمشي لهنا نفسخ هذا الكل ونكتب مثلا HA ويلكم. باهي، نسجل جوست كل شيء تبدل الكونتينيو نتاعنا بويلكم. دونك الكومبوزون نتاعنا
الروت كومبوزون نتاعنا، الكومبوزون روت نتاعنا هذا هو ال HTML نتاعو. اللوجيك نتاعو ديما نلقاوه في اللي فيشي تايب سكريبت اللي يفاو جينيرالمون بوان تي اس. لهنا يعمل في امبور للكومبوزون كومبوننت لهنا باش من بعد يستعملوا في الديكوراتور هذا اش فيه السيليكتور نتاعنا اللي هو الكومبوزون روت اللي هو app روت هذا، وفيه التمبليت نتاعنا اللي هو يجيب فيها من app component html app component html اللي كتبنا فيها بكري الويلكم، وينجم يعمل ستيل نتاعو الكومبوزون هذا، ينجم يحط ستيل نتاعو في الفيشيي app component.css. ومن بعد عنده كلاس وين ينجم يحط فيها اللوجيك، لهنا يحطوا اللوجيك. دونك شاك كومبوزون تلقى فيه الكاستم HTML نتاعو، معناتها تلقى فيه HTML نو HTML بيرسوناليزي اللي هو الكومبوننت نتاعك، تلقى فيها فيشي تمبليت وتلقى فيها فيشي CSS. توا نحبوا نعرفوا كيفاش تتلانسا لابليكاسيون انجولار اكتويلمون، كيفاش تتلانسا. اول حاجه تلانساها الابليكاسيون هي الاندكس.html اللي هي الفيشي هذا يعمل له البلاتفورم يعمل له ابل يوصل للكومبوزون نتاعنا هذا app root. كي يوصل للكومبوزون app root كيفاش يقول للبراوزر افيشي لي الكومبوزون هذا على دو معناتها الكومبوزون روت اللي هو من بعد في وسطه باش نحطوا دوتر كومبوزون باش نفيشيو دوتر كومبوزون، وفي لي كومبوزون هذوكم باش يجيو فيهم دوتر كومبوزون باش تولي كل هيرارشي دو كومبوزون. دونك الفيشي هذا هو اللي باش يقول للبراوزر اعمل لي لابيل الفيشي هذا app module.ts. الموديول app.ts هذا باش نلقى فيه الديكوراتور ng موديول اللي هو يناديلو من هنا من الكور. دونك باش تلقى فيه ديكلاراسيون تاع شنو هو تو لي كومبوزون اللي باش نخدموهم اللي باش نزيدوهم في البروجي باش نعملوا لهم الريجستر نتاعهم لهنا في وسط الاري هذا، في وسط الاري ديكلاراسيون. ومن بعد عنده دوتر موديول في اللامبور كيما البروزر موديول والاب روتينغ موديول، هذوما لازمين باش يلانسي الابليكاسيون. ومن بعد يعمل في حاجه مهمه ياسر البوتسترابينغ نتاع الابليكاسيون. اش معناها البوتسترابينغ؟ معناتها كيفاش يلانسي الابليكاسيون. يلانسي الابليكاسيون اترافير الفيشي هذا main.ts لهنا وين يعمل البوتسترابينغ. البوتسترابينغ لهنا كيفاش يلانسي اكتويلمون البروجي. كان تلاحظوا لهنا باش ينادي enable موديول وباش ينادي البلاتفورم براوزر ديناميك. البلاتفورم براوزر ديناميك هذا مهم ياسر، هو لوبجي هذه فيها فونكسيون هي اللي باش تعمل البوتسترابينغ. فيها فونكسيون لوبجي هذا باش ينادي عنده فونكسيون اسمها بوتستراب، هي اللي باش تعمل بوتسترابينغ، هي معناتها اللي باش تلانسي لابليكاسيون اترافير من الكومبوزون روت اللي هو app موديول اللي هو الكومبوزون روت اللي هو في وسطه. بعد باش نزيدوا دوتر موديول
تبدا لابليكاسيون كبيره باش تبدا فيها بليزيور كومبوزون، باش تلقى كومبوزون باغ اكزومبل للهيدر، كومبوزون للفوتر، كومبوزون للكونتنت، والهيدر والفوتر باش تلقى فيها من ناف مثلا النافيغاسيون باش تلقاها هي بيدها كومبوزون، باش تلقى في وسطها دوتر كومبوزون معناتها باش تلقاهم امبريكي. هو شي يعمل هنا، يعمل بوسترابينغ للبارون نتاعهم app موديول. هكا كيفاش تصير كيفاش يتلنسى البروجي انجولار. باهي فرضا توا نحبوا مثلا نزيدو باكيج، مثلا نحبوا نزيدو بوتستراب. شنو نعملو؟ نمشيو للسيت نتاع npmjs.co، جوست نلوجو على بوتستراب مثلا، بوتستراب ستراب كات بون. نمشي نكوبي هذيا، كوبي لانستركسيون هي، جوست نحل الترمينال نتاعي. جوست ونكتب npm install bootstrap. نستناو حتى لين يكمل. لهنا يكمل. توا نحبو نمشيو نزيدو البوتستراب للبروجي نتاعنا. اش نعملو؟ نمشيو للفيشي angular.json، نعملو angular.json ونمشيو نلوجو على ستايل لهنا. في ستايل نزيدو فيرجول ونزيدو الفيشي bootstrap min.css نتاعنا اللي ناخدو فيه من نود موديول ونسجلو. من بعد نمشيو للفيشي نتاعنا ويلكم. باش نمشيو نزيدو، باش نعمل ان فورمولير باش نوريكم النوسيون نتاع السترينج انتربوليشن والايفنت بايندينغ اللي هما يعتبروا من التيب الوان واي بايندينغ. دونك نرجع للفيشي نتاعي نتاع ال HTML، نفسخ الكود هذايا ونكوبي الكود نتاعي تاع الفورمولير ونمشيو نعملو طلة. دونك الفورمولير نتاعنا يسافيش كوم سا. دونك شعنا عنا ان نو، ان برينو، ان ايميل، وعنا ان شون نتاع ايميل باش نبدلو فيه الايميل نتاعنا. بون نمشيو نزيدو لوجيك. اللوجيك نتاعنا نزيدوه في الفيشي تايب سكريبت، في الفيشي تايب سكريبت app component تايب سكريبت نزيدو لهنا نفسخو هذيا التايتل ما حاجتناش بيه. باهي توا باش نعملو ان اكزامبل نتاع string interpolation اللي هو one way binding. عبارة عن شنو باش نقولولو؟ باش نصنعو propriety في الكلاس نتاعنا app component ونطلبو من الفيو انه يفيشي لنا البروبريتي نتاعنا. هذا اش معناها one way binding string interpolation de type string interpolation. دونك نمشي par exemple نصنع un nom
نجم بروبريتي اخرى برينو. ما نطولش عليكم، خلينا نكتبهم فيسع نعمل بوز. رجعت لكم لهنا، عملت 3 بروبريتي نون برينو ايميل وعطيتهم فالور. لهنا باش نمشي جوست نافيشيهم في الفيشي app.component.html. شنو لازمني نعمل؟ لازمني نمشي لهنا مثلا في النون، لهنا هذه اللابل نون، نمشي نزيد لهنا في الانبوت اللي هي ريد اون اللي هي كهو، نمشي نزيد attribute value، بعد دو زاكولات ونافيشي بار string interpolation النو البروبريتي نو. دو ميم نمشي للبرينو كيف ونمشي للايميل كيف اوكي. تو نشوفو نلقى الفيو متاعي، معناتها الون واي داتا بايندينج string de type string interpolation امبوزيت الشانجمون معناتها التايب سكريبت الكلاس متاعي امبوزيت الشانجمون في وسط الفيو. هذا هو string interpolation. هذا string interpolation هو التيب الاول من one way binding، معناتها في واي معناتها في طريق برك، معناتها هنا من اللوجيك من الفيشي تياس للفيو. دونك عنا نوع اخر تسمى property binding. لهنا مثلا في الباليزه دي input عندها اتريبيو اسمه فاليو. الاتريبيو هذا لازم نزيدوه property binding. اي property لهنا نجمو نجيتو لها نفس البرانسيب. كيفاش لهنا نزيدوها بالفورمه هذه. لهنا ما عادش حاجتنا باللي زاكولاد خاطر ما هياش string interpolation، لهنا ولات property binding كامله. دونك الايميل متاعي لهنا باش نرجع نلقاه كيف يجيب لي في الايميل. هذا النوع الثاني. ب فما النوع الثالث اللي هو event binding. شنو event binding؟ معناتها توا من الفيو متاعي لهنا بار اكزومبل نكليكي على بوطون نعمل هوفر اي انتراكسيون من الفيو نمبوزي شونجمون في وسط الفيشي تايب سكريبت، في وسط الكلاس متاعي، في وسط البروبريتي، معناتها نبدل ان بروبريتي ابارتير من فيشي متاع فيو. دونك لهنا نرجع للفيشي متاعي تايب سكريبت، نمشي نزيد فونكسيون نسميها change. فونكسيون change والفونكسيون متاعي هذيا شنو نحب نبدل فيها. كل شيء خلينا نتستيوه، خلينا نعملو console.log كليكت نسجل، من بعد نمشي للبوطون تاعي اللي هو البوطون هذايا شونجي، نزيدو ان ايفنت بايندينج. كيفاش؟ عن طريق البروبريتي كليك، على طريق البروبريتي كليك نقول له نعديلو الفونكسيون change.
اوكي لهنا ب كيما بكري في الايميل عملنا property binding لهنا event binding. الايفنت binding بالبارونتيز في وسط بارونتيز. اوكي نرجعوا للفيو نتاعنا، شوفوا نلقاوها كليكت تخدم. لهنا شنو نحبوا نعملوا بالضبط؟ لهنا نحبوا كي نتابيو انوتر ايميل نكليكيو شانجي، لازم تتبدل في الشون هذا. اوكي هذه اش معناها ايفنت بايندينغ. لهنا شنو لازمنا نعملو؟ لازمنا نعمل شيء للانبوت للانبوت الشون انبوت نتاع الايميل، ونزيدوه ان فلاج اسمه ايميل انبوت. نزيدوه ان فلاج اسمه ايميل انبوت. باهي ومن بعد الايميل انبوت هذا معناتها ايميل انبوت هو التكست اللي باش نكتبوا له هنا، التكست اللي باش نكتبوا له هنا. الايميل انبوت هذاك باش نعديه لهنا في وسط الفونكسيون تشينج. ناخذه كيما هو نعديه لهنا ايميل انبوت اللي هو اوبجي جافا سكريبت. اوبجي جافا سكريبت عنده معناتها الاوبجي هذا باش يتعدى لهنا في وسط البارامتر عنده ان بروبريتي اسمها فاليو. باهي والفاليو هذيك من بعد باش يقبلها لهنا كوم بارامتر نسميها نابورت كوا، مثلا داتا، نسميوها داتا، نعطيوها تيب تو تيب نقولوا اني. ومن بعد شو نقولوا this email mon propriété email égale data. نمشي نتستي، نحط par exemple الايميل نتاعي، نكليكي ايبان هذايا اش معناها event binding. دونك هذه هي الانترودكسيون، رينا كيفاش لي بريروكي لانجولار، شنو لي زوتي، شنو لازمنا كوم اوتي باش ننستاليو البروجي نتاعنا. انستالينا الانجولار سي ال اي، انستالينا عملنا ان بروجي، شفنا النوسيون نتاع الون ويك داتا بايندينغ، شفنا string interpolation، شفنا property binding، شفنا event binding. دونك نكملو مع فورماسيون بلوز افونسي من بعد. اوكي